السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. هاد لا فيديو هادي غادي نخصصها لواحد طلب ديال واحد مشترك عندي في القناة أو مشتركة لاباج 46 عندهم في الامتحان. وانا المهم واخا يجيني صعوبه باش انني نرسل لكم دي فيديو يعني ما كيوصلوش سوغ بلاص. يعني ملي كنوجد فيديو راه خصو على الاقل واحد 5 6 سوايع، او على الاقل 4 سوايع. هذه الا ما شدش الوقت باش انني نقدر نلونسي لكم فيديو، يعني راه ما كيوصلش. واخا كنكون موجداه يعني بكري، ولكن راه كيوصل حتى لواحد الوقت. الوغ المهم هذا الفيديو غادي نحاول انني ما يمكن نصايبها هي الاولى لاباج 46، ومن بعد عاد ديك الساعتين نرجع لي زوطخ كور، نكمل الكور. يعني وصلت البارح ل 40، دابا غادي من بعد نخدم معكم 41. اوكي، كنتمنى انكم تشجعوا القناه، كليكيو على جيم دائما وبارطاجيو مع اقصى عدد ممكن من الاشخاص اللي كتعرفوا. درس هاد الباج هذه هي خلاصه لداكشي كاع اللي قريته من قبل ديال الرسائل كاملين. يعني كيفاش مثلا الاسئله اللي ممكن يتحط لكم حتى في الامتحان، يعني بحال هذه بحال اون بتيت ريفيزيون حتى اللي قرب له الامتحان ولا ايفالياسيون عنده ايفالياسيون. المهم ياخذ فكره كيفاش ممكن يتحط لكم الاسئله ديال الامتحان الاولاني. داكوغ، اذا الدوكيمون عندنا دو دوكيمون ايسي. داكوغ، هاد الدوكيمون الاولاني الا شفتو بجوج بهم، هاد لي دوكيمون بجوج بهم كيبينوا على انهم رسائل. داكوغ، ولكن الا لاحظتوا كاين هنا اختلاف، كاين اختلاف ما بين هاد الدوكيمون وهذا. الاختلاف حنا خصنا نلاحظوا بعدا، خصكم تلاحظوا مزيان. شوفوا هنا وشوفوا هنا. داكوغ، حطوا الكتاب بين يديكم باش تفهموا هادشي اللي كنقول لكم. الوغ نبداو. نقرا بعدا الرساله الاولى والثانيه ونشرحها لكم بالعربيه حتى اللي عنده مشكل، ومن بعد ديك ساعتين ندخل في الموضوع ديال الاسئله للتمارين. دوكيمون 1. comme vous voyez ici le lieu et la date. Salé le 5 juin 2000 شي حاجه. les coordonnées de l'émetteur كان هادو كنسميوه le lieu la date. les coordonnées de l'émetteur يعني المعلومات الخاصه بالمرسل. Monsieur le directeur de l'école La Fontaine 2B avenue بورغراغ سالي. يعني هذا هو مدير ديال واحد المدرسه سميتها مدرسه لا فونتين، وكيسكن في الشارع ديال بورغراغ اللي كاين في سلا. هو اللي غيرسل الرساله لمن هذا لي كوردوني دو ريسيبتور. داكوغ، ليميتور لو ريسيبتور. لي كوردوني دو ريسيبتور هو اللي غيتلقى الرساله. يعني هذا كيصيفط الرساله لهذا اللي هنا لمن امسيو دريس سالمي 78 رue الساس سالي. هو ساكن في. هذا حتى هو مسيو دريس سالمي يسكن في هذا. هذا هو يعني سميتو و لادريس ديالو. هذا لوبجي ديال الرساله سي لانفيتاسيون. يعني شنو هي لانفيتاسيون؟ هي دعوه. اذا رساله دعوه، وهذه كنقولوا لا فورمول دابيل monsieur. D'accord. L'établissement La Fontaine organisera la journée porte ouverte le 12 juin 2000 2000 quelque chose. L'établissement المؤسسة ديال لا فونتين أو المدرسة ديال لا فونتين organisera كتنظم يوم خاص بلي بورت اوفيرت الأبواب المفتوحة ديال نهار 12 جوان 2000 ما نعرف. à cette occasion بهذه المناسبة à cette occasion nous vous invitons à assister aux activités des élèves. ندعوكم لكي تحضروا الأنشطة ديال التلاميذ pour que vous puissiez voir de près les productions de votre enfant. احنا كنعرضوا عليك باش انك تقدر تشوف المجهودات وداكشي اللي دار ولدكم. اذا هذا اب ديال شي طفل كيقرا في هذه المدرسه ديال لا فونتين، والمؤسسه ديال هذه المدرسه او هذا المدير ديال هذه المؤسسه ارسل رساله لهذا الاب هذا باش يحضر ويشوف الابن ديالو شنو النيفو، يعني شنو هما الحوايج اللي دارهم في ديك المدرسه. شي باش زوين في الحقيقه البريفي، لانه يعني مثلا كتخدم كتقري ولادك بعدا واخا كتقريهم بالفلوس، ولكن كاين واحد النتيجه. يعني كيعلموك شنو هما يعني الحوايج اللي كيديروهم. يعني ماشي كنشجع
على البريفي. انا بالعكس انا ضد البريفي. انا ما كان انا ضد الفكره ديال اصلا المدرسه الخاصه. انا ماشي مع المدرسه الخاصه، بالعكس انا مع المدرسه الحكوميه، لان التعليم خصو يكون مجاني وللعموم، ما خصوش يكون بريفي. ولكن المشكله اللي دابا واقعه هو ان مثلا الفرق الكبير هو هذا، يعني حتى كاين واحد المجهود كيتبذل مضاعف على حساب يعني مقابل داكشي اللي واقع في المدارس الحكوميه. المهم هذا ماشي موضوعنا، غادي نكمل اونتر بارونتيز وسمحوا لي. هنا قال له غادي تشوف النتيجه، يعني داكشي اللي كيدير ولدك، يعني لي برودكسيون، يعني الاعمال ديال ولدك. سو سورا ان اونور بور نو دو فو كونتي parmi nous. يعني غيكون شرف كبير ليا انك تكون معنا. Dans cette attente, je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de mes sincères salutations. وفي انتظاركم أترجاكم سيدي أعبر لكم عن سلامي الحار مثلا. وهذه سيناتور ديالو جمال اللوفي. هذا السيد هذا المدير ديال المدرسه ديال لافونتي سميتو جمال اللوفي، هو نيت اللي رسل الرساله. دونك هذه الرساله الاولى. الرساله الثانيه دوكيمون 2 أسيلا لو 17 جوان 2000. شوفوا الرساله الثانيه في مكتوب لو ليو الى دات، ما مكتوبش بحال الرساله الاولى. دونك جاو مكتوب هنا، يعني ما متبعش ديك القاعده اللي كنت قلت لكم انا ديال الرساله الكونفونسيونيل، الرساله الاصطلاحيه. الرساله الاصطلاحيه خاص ضروري باش تكون اصطلاحيه، خاص تكون منظمه وتكون كل حاجه بلاصتها. مي هذه لا، هذه ماشي بلاصه هنايا. هذا مش كنقصد انها غلطه، لا، ولكن هذه ماشي رساله كونفونسيونيل. يعني من الشكل ديالها كتبين على انها ما مرسولاش لواحد الشخص اللي في الاداره ولا في شي مؤسسه، مي هي مرسوله لشي صديق او شي واحد في لا فامي. اذا ساليو نبيل، هانتوما حتى لا فورمول دابيل ساليو نبيل، يعني شي واحد كيعرف شي واحد اخر هذا اللي كيصيفط له، دونك كيعرفو. دونك نبيل هو لو ريسيبتور، هو المرسل اليه. المرسل ها هو سميتو فريد. اذا فريد هو اللي كتب رساله لمن كتبها لنبيل. قال له ساغاز j'espère que tu marches bien avec les copains, vous me manquez beaucoup. دونك كي داير. المهم هنا كيهضر الى شفتو لا لونغ حتى هنا فاميليير، يعني ماشي شي لونغ اللي هي يعني لونغ اونتر دي زامي، لونغ اميكال. Je suis à Asila pour quelques jours. أنا في أسيلا في بعض الأيام. mon cousin m'a laissé son appart، زعما son appart la ville est belle. يعني خلالو البرطمه ديالو، هو راه كيدوز شي عطله تمايا في ديك المدينه في أسيلا. مي جو سوي سول اي جو مونوي ا مورير. قال ولكن انا كنحس براسي بوحدي وجاني الملل الفظيع يعني. je t'invite à venir pour me tenir compagnie. قال له انا كنعرض عليك باش انك تونسني. كيعرض على صاحبه نبيل. il y a plein de choses à voir et à faire. يعني كاين بزاف د الحوايج اللي ممكن تشوفهم وديرهم. j'attends ton message à plus. كنتظر الميساج ديالكم. الى اللقاء. اميكالمون. هذا التعبير ديال دو كونجي والله يعاون. ولا لاحظتوا هنا ان ايموتيكون، وهادو دي كاز اللي كيكونوا في لي ريزو سوسيو. يعني اذا كاين فرق في الرساله. شوفوا هذه الرساله هذه، شوفوا هذه الرساله هذه، باين الفرق. je comprends. Quelle hypothèse de lecture peux-tu faire sur le document 2 d'après sa forme؟ من خلال الشكل ديال الدوكيمون الثاني، شنو هي الفرضيه اللي كتفترض ان هاد الرساله تكون ديالاش؟ شنو انا مثلا غنقصر نقدر نفترض هنا نقول d'après la forme du document 2 ou de la lettre 2 peut-être que c'est une lettre amicale. C'est une lettre d'invitation amicale. راه واضحه، يعني رساله صداقه، يعني ما بين صديق وصديقه. هذا هو. انا نحاول نكتب، سمحوا لي كم ستيلو هنا. المهم انا كنت وجدت لاباج 41 مي ما كتمشيش لنا فيديو، يعني ما كيمشيوش فيديو في مره واحده. خصني نبقى نلونسي فيديو مور فيديو، كل فيديو بوحديتو، وكيشد الوقت بزاف.
يعني موجده دروس، ولكن راه ما كيوصلوش في دقه واحده، خصني نبقى نلوح كل خطره فيديو بوحديتو. وداك الشيء علاش كنتعطل عليكم، ماشي انا خادماهم من قبل وكان نحطو واحد مور واحد، خصو يتلاح واحد مور واحد، ما يمكنش يتلاحوا في مره واحده. الا كانت كتعرفوا شي ابليكاسيون اللي كتلوح لي فيديو في مره واحده، ماذا بكم تحطوهم لي في تحطوا لي ديك السميه ديال ديك لابليكاسيون، واللي عليا هو انني نبارطاجي معكم لي فيديو ديالي. L'hypothèse que je peux ici faire, نقول peut-être شوف سي ماشي كتب peut-être que c'est une lettre sur une lettre amicale, pardon, amicale, c'est une lettre amicale sur les réseaux sociaux, sur Facebook, par exemple, sur Facebook, là sur les réseaux sociaux. D'accord? Quelle est la nature des deux documents? La nature d'Yelhom, juste ce sont des lettres. Tous les deux, ce sont des lettres d'invitation. Les deux documents, les deux documents sont des lettres d'invitation. Je vais vous رسائل ديال العراضة d'invitation. sont des lettres d'invitation. Complète le tableau suivant. أتميم الجدول التالي. Donc هنا عندنا document 1 document 2. Le lieu et la date. Document الأولاني lieu هو Salé. La date c'est le 5 juin 2000. هو اللي غادي دونك هذا نكتبو هنايا راه ديجا هنايا مكتوبه Salé و le 5 juin 2000. D'accord. Le document 2 Asila le 17 juin. Document 2 Asila le 17 juin 2000 شي حاجه. l'émetteur شكون اللي يرسل الرساله؟ في الدوكيمون الاولاني سي جمال اللوفي، هو اللي يرسل الرساله. جمال اللوفي هو اللي يكتب اللي يرسل الرساله. داكوغ. دوكيمون 2 شكون اللي يرسل الرساله؟ سي فريد. داكوغ، سي فريد. ديستيناتير يعني المرسل إليه. هاد الرسالة الأولى لما ترسلت لمسيو السالمي، مسيو دريس سالمي. رسالة ثانية لنبيل، ما قالو لا مسيو لا والو. علاش؟ لأن صديق ديالو. اوبجي دو لا لتر يعني لوبجي ديال هنا هو نفس لوبجي. هنا كيقول له انفيتاسيون يعني كاتب اوبجي انفيتاسيون، مي هنا كيقول له احنا باش عرفنا هذه انفيتاسيون ما ديرش اوبجي انفيتاسيون. من قال له هنايا جو تانفيت ا فينير، قال له كنعرض عليك انك تجي. دونك احنا ما عرفناش ان ديالاش هذه الرساله تقريناها كامله. هذه هي الرساله ديال الصداقه. اما الرساله ديال كونفونسيونيل كنكونوا عارفين من الديبار الموضوع ديال الرساله. يعني ملي كترسل شي رساله لواحد المؤسسه كيما بغات تكون او واحد الشخص اللي اكثر منك في ستاتيو سوسيال باغ اكزومبل، كتكتب لوبجي، كتقول لوبجي ها لوبجي ديالاش. ولكن ملي كتكون رساله يعني اميكال ما كتقولش لوبجي، حتى كتقرا رساله كامله عاد كتقدر تبان لك علاش صيفطها لك. بجوج بهم انفيتاسيون. داكوغ، بجوج بهم انفيتاسيون. 3. Quelle différence y a-t-il entre les deux lettres؟ شنو هي الفرق اللي كاين ما بين الرسالتين بجوج؟ La première lettre elle est conventionnelle et elle respecte les règles à suivre pour écrire une institution. On trouve ici les coordonnées de l'émetteur, les coordonnées du récepteur aussi, le lieu, la date, l'objet, la formule d'appel et de congé. Le corps de la lettre, et aussi de plus il y a une langue soutenue ici, yani l'aura raqiya. Mais par rapport au deuxième document, c'est une langue familière
يعني هنا ما كاينش واحد الاحترام للقواعد ديال الرساله. langue familière, formule d'appel déjà ici salut, donc c'est un langage familier. Signature, on trouve ici une émoticône, c'est-à-dire c'est une lettre sur Facebook ou sur les réseaux sociaux en général, Twitter, autre chose. يعني هنايا يعني كيبين ان c'est une lettre sur les réseaux sociaux. هنا une lettre conventionnelle par écrit, une lettre par écrit, une lettre sur les réseaux sociaux. هذا هو الفرق بيناتهم بجوج. d'accord. document donc un lettre conventionnelle, اصطلاحية conventionnelle qui respecte les règles. ici انا شرحت الاشياء اللي قلت لكم، يعني اللي قلت لكم شفهيا، حاولوا انكم تعقلوا عليه وتجاوبوا به حتى اذا كان عندكم ايفالياسيون شفهيه. واللتر الثانيه une lettre donc un ولا document pardon document 2 donc خصني ندير بوين هنا. document 2 c'est une lettre sur les réseaux sociaux على وسائل التواصل الاجتماعي réseaux sociaux. d'accord. je développe et je réinvestis. هنا document 1 à quel événement le directeur invite-t-il monsieur دريس سلمي؟ شنو هو الحدث اللي سبب العراضه ديال هاد المدير السي سلمي؟ الحدث هو c'est la journée porte ouverte où le fils de monsieur Driss Salmi est un des participants dans cette activité. donc c'est la journée porte ouverte. souligne l'expression qu'il a utilisée pour l'inviter. شنو هي التعبير اللي كاين هنا باش عرض عليه؟ هيا nous vous invitons à assister aux activités des élèves. هذا هو التعبير ديال l'invitation. quelle expression le directeur emploie-t-il pour convaincre monsieur Driss Salmi d'assister à cet événement؟ شنو هو التعبير اللي خدم هذا المدير باش يقدر يقنع هذا مسيو سلمي يحضر؟ فاش قال له انا كنعرض عليك باش تشوف الانشطه ديال التلاميذ ولهذا النهار، ولكن دو بليس دو سا تعرف حتى ولدك داكشي اللي خدم ولدك، فهمتي؟ يعني بطبيعه الحال غيسمع ولده غادي يجي. donc pour que vous puissiez voir de près les productions de votre enfant. d'accord. هذا هو يعني الجواب ديال السؤال 3 وهذا pour que vous puissiez voir de près les productions de votre enfant. هذا هو الجواب ديال السؤال 3. donc جواب السؤال 2 هو nous vous invitons à assister aux activités des élèves، وجواب السؤال 3 هو هذا باش يحثوا انه pour l'insister. donc غادي يقول له اجي باش تشوف ولدك فين وصل. 4 comment prend-il congé de lui et relève la phrase qu'il montre. كيفاش يعني قال له بسلامه. donc avec respect يعني بكل احترام. وشنو هي الجمله اللي بينات هذا الاحترام ديالو؟ هيا dans cette attente. هذه هي الجمله ديال formule de congé. dans cette attente je vous prie، نتمنى تكون واضحه الكتابه. je vous prie d'agréer monsieur l'expression de mes sincères salutations. هذه هي la formule de congé. dans cette attente في انتظاركم je vous prie d'agréer monsieur l'expression de mes sincères salutations. 5 souligne la bonne réponse. le style de la lettre est courant, familier ou la soutenu. donc رانا مجاوبين صحيح soutenu.
هنا لا فورميل يعني لا لونغ لي تري سوتوني، يعني يهضر معاه بكل احترام وادب وتقدير و امتنان، وجمعوا داكشي كاع اللي فيه الاحترام صافي. دونك هذا هو هذه لاباج 46. دونك انا جاوبت لكم على لو دوكيمون 1، وما كنبغيش نطول لان لا فيديو ملي كتفوت 15 دقيقه ما كتبغيش تلونسا دغيا، كتطول بزاف، خصها على الاقل واحد 6 سوايع باش عاد كتوصل لكم. فالله يجازيكم بخير. ما تقولش انا ما كنفكرش، يعني كاع لي كومونتير اللي كتكتبوا راني كنشوفهم، من باش انني نجاوب على ديك كاع يعني لي دوموند كاملين اللي كتحطوا كيجيني الامر صعيب. ماشي صعيب عليا باش نصور لا فيديو كنصور، ولكن باش تلونسا ليكم كتشد الوقت بزاف. دونك كنتمنى انكم دائما تشجعوا القناه وتكليكيو على جيم، وكنتمنى لكم التوفيق وتراجعوا مزيان. ما تعتمدوش غير على الاجوبه ديالي، انا كنعطيكم غير اقتراحات ديال الاجوبه، كنقترح عليكم فقط، ماشي كنعكزكم. خصني بالعكس انا كنعطيكم نشجعكم باش انكم تقراو وباش انكم تفهموا داكشي اللي عندكم في الكتاب، لان بزاف ديال التلاميذ كيلقاو مشكل ان شكون يشرح لهم الدرس، علاش بعدا كيهضر داك الدرس، اولا كاين اللي كيجي يعكز انه خصو غير مع من يتوانس في القرايه، يعني خص شي حد يقرا معاه باش هو يقرا. هذا هو المهم. j'espère le bien pour vous tous et toutes et à bientôt.